الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. نحن الآن موجودين في مقبرة هيليوبوليس. هذه المقبرة تحتاج إلى الكثير والكثير من إخواننا من أجل نظافتها، من أجل أن نهتم بها ولو قليلا. كما قلت، كل واحد منا من إخواننا المواطنين على الأقل أكيد راهو عنده قبر أو اثنين أو ثلاث أو أربعة، لا ندري. على الأقل يجي يهتم بالقبر تا باباه هذا ولا تا وليده ولا تا أمه ولا تا أخوه ولا تا كل واحد عنده عزيز عليه لهنا أكيد. ولهذا يعني دعوة إلى جميع المواطنين باش يجيو يهتموا بالمقبرة تاعنا هذه. وراو تشوفوا في الحالة تاعها، راكم تشوفوا في الحالة تاع المقبرة تاعنا هذه، راهو كلها الحشيش أكرمكم الله. يعني حتى الحيوانات راهم داروها مرتع الآن، راهم داروها مرتع، ما بليش أنا للحيوانات الآن. ولهذا يعني نطلب شوي الاهتمام بهذه المقبرة، وربي يبارك فيكم إن شاء الله جميعا، وربي يجازيكم كل خير. خاوتي، اليوم احنا متواجدين في مقبرة هليوبوليس. المقبرة هذه محتاجة لحملة نظافة، محتاجة les jeunes اللي تحب تعاون. هذيك اليوم جينا نناشدوكم، نقول لكم يا خاوتي تفضلوا معنا، ارواحوا ان شاء الله السمانه الجايه. اليوم هو راح الحال 10 درك، فهمتي؟ راح الحال. السمانه الجاية نحبوا les jeunes parce que جاو ابائنا. هليوبوليس لازم امانه في رقبتنا، وهذه الحملة مسؤولية كل واحد، مسؤولية مهما واحد قادر على هذه، وان شاء الله يا ربي في الميزان صدقه جاريه. سلام. السلام عليكم. رانا هنا من مقبره هليوبوليس، رانا نحتاجوا شوية effectif باه نحيوا الحشيش هذه والزبابيل هذه. كاش ما كاين صحيح هذه المشركين بالله هذوما اللي قاعدين يضروا في خاوتهم هذوما. رانا نحتاجوا شوية effectif، نحتاجوا الخدامة على الاقل كل مرة في الجمعة، جمعه واحدة نجيو نتلموا، كل جمعه نجيو نتلموا اللي رانا نحيو فيها الحشيش. الحشيش راهو كلا القبوره هنايا، راهي الغنم راهي قاعدة سارحه هنا، راهي تبول وراهي تزبل هنايا فوق خاوتنا. على عليكم كيما هكا رانا نحتاجوا effectif اللي راهو يعاوننا. اللي خويا اخوتي اللي قادر، اللي عنده باله يجيب باله، اللي عنده شطابيه يجيب شطابيه. احنا ما نعولوش، احنا ما نهضروش على الحكام وما نهضروش على البلدية، احنا رانا في احنا بعد المقابر تاع النصارى البرة في l'Europe، برا تاع المسلمين خاوتنا حنايا عند الكفار راهم دايرينها جنة فوق الارض. وحنا هنا خوتنا احنا مسلمين في مسلمين خوتي، القبور مكسره، واحد يجيب سحر يدزو، واحد يجيب عظم مكفن، واحد يجيب كتاب يدزو ثم. خلينا من الحوايج هذه، رانا حنا نحوسوا ننظفوا الجبانه وخلاص. نروحوا نتعاونوا ولا نتعاونوا، اللي قادر كيما نقولوا حنا ماديا يشري ال machine راه يدير 1850، يشري لنا وحده كيما نقولوا حنا ولا زوز، نتعاونوا كل 50 50 ولا 100 100، نشريو زوز ولا ثلاثة على الاقل نتعاونوا بهم شوية. ايوه. خويا ربي لا من عليك. منا جماعة ونعديو هكا مع الجهة هذه حتى الدرداره هكا. ربي يعينك الرسول تاعك ويرفي واحد. ويصور هنا الباله كيما تخدم، ويا الرجالة كيما تخدم، ويا جماعة الظرف القهاوي. ربي شرح جاي. ويخدم مرضك يا ولدي. هذه تمليك. ايه روح شوف حل. هاي فيها حتى الخماش. فيها دم حي. مخدوم فيها دم. صوروا. هذا مخدوم بالعود الزيتون. يا فيه les traces، ندير فيه حتى les traces. فيه المطرق ندير فيه les traces ها. دم. واش جبنا الماء المرقي هذاك. ترقي لنا شيخ برك. هو مستعمل. شيخ. هيك ما تطفل السيارة. ترقي لنا قرعه ولا نجيبه وكاين عندنا الماء المرقي. منين جبتيه؟ لقاوه الفوق في القبر. نقول لك هذا بالك مش مقام. بسم الله شو شو هيك ما تقدرش. استنى ولا. هو معاه فول الشيخ. سحر هذا. سحر يا. روح هات الماء مرقي من فوق روح. تجيب القراعي. هذا داروه الملايكه، هذا داروا له بالقماطه تاعو هذا. داروه الملايكه هذا. لكم بعد اخوي نبحث وين هو الماء هذا؟ سبع كعبات. وراح الماء. سبعة. إيه. او كاين الشيخ. بس انا عندي الماء المرقي. او كاين القراعي في بسم الله بسم الله بسم الله. ولا تقرع خلي. ما عندنا هنا. ايوا برك. هذا فيها هذا ما. وين قرعه الماء ذوك؟ ماشي قرعه الماء منين هذاك. لا خلي دوك فيه هو عندي الماء المرقي. هاي مرقي. روح ادخل. نجي نقلبه. خاص كامل شو زيدوا انا. ايه لوح العود. اشهد ان لا اله الا الله. الله الله لا اله الا الله. حرقت. ماشي. هاي مليحة نتاعها. ربي يهدينا ان شاء الله. شيخ طيشوها. c'est bon يبطل. لازم تحت حشيش هذا. ما طيش هذه ال sachet.